ولي العهد السعودي يزور مجموعة شركات في الولايات المتحدة الأمريكية، قائمة جدا جميلة. أيضا نتكلم على، تخيلوا في أحد المدن في العالم إذا ما غيرت الراوتر اللي عندك في الشركة حسب متطلبات الدولة بيدفعوك غرامة، ويمكن هالشيء يجي حول العالم وأيضا عندنا في المنطقة العربية. وأخبار جدا جميلة، فيبغى لك كذا تنشط تتفرج معنا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وأخبار في التقنية وفي العلوم. اليوم الأخبار جدا رايقة، بسم الله نبدأها. أول حاجة نبدأ تغييرات مع سناب شات، وموضوعين. أول حاجة سناب شات نفسها قاعدين يرجعوا بشكل تدريجي إمكانية الستوريز وإمكانية مشاهدة الديسكفري بالكامل. لو لاحظنا زمان لما حطوا التحديث الجديد ذكرنا هذا الموضوع، ولكن ما بدأ فعليا. الحين بدأ الرول أوت تدريجيا كمستخدمين، حتبدأ تحصل على الاستكشاف، قائمة الاستكشاف اللي هي العامة، وأيضا قائمة الاستكشاف بحسب القصة والناس اللي أنت ضايفهم، ويكون بالترتيب حسب الوقت. هذا الشيء جاي من سناب شات حاليا. وأيضا سناب شات استغلت الايفون اكس والدبث بيرسبشن اللي موجود فيه، اللي هو حقات العمق وما العمق، نفس الكاميرات الأمامية، بحيث أنه تعطيك فلاتر أجمل وأفضل. لما تحط الفلتر على وجهك يكون الفلتر جميل. الحين لحظة، خلينا نشوف شيء. واضح تحيز سناب شات بشكل جدا كبير للايفون، فاحنا كثير من الاسئله تجينا هنا انه ليش سناب شات ما يشتغل كويس على جهازي الاندرويدي زي ما يشتغل على جهاز الاي او اس. دائما الشيء اللي اقوله للناس، اي او اس 15 20 جهاز هذول هم، اذا ضبطت نفس التطبيق على واحد منهم في منظومه الاي او اس بيضبط، ولكن اختلافات كثيره، سوفت وير هاردوير، من كاميرات، من معالجات، من احجام شاشه موجوده في الاندرويد، فيبغى لهم يحسنوا تجربه تطبيقهم على كل واحد من هذه الأجهزة. وهذا هو الشيء الصحيح إلى حد كبير. وأيضا نذكر أنهم تركيزهم على الاي او اس بشكل كامل. لما أقعد أطلع سنابات أطلعها بالآيفون عشان أعرف أنه الناس اللي تابعني تحصل على التجربة الأفضل. سناب شات مقصرة بالأندرويد بشكل كبير. وتتذكروا لما كنت مع نفس سناب شات وسألتهم بيتحسن التطبيق ولا لا، وإيش كان ردهم؟ وعدوا على كلامهم أنه تطبيق الأندرويد قاعد يحصل على اهتمام أكثر بكثير من الوضع اللي كان عليه أول. هم سابقا قد أعلنوا أنهم حيسووا دعم اكثر. سالتهم طيب من يوم ما اعلنتوا الدعم الى الحين وش الشيء اللي فرق؟ فسناب شات بالفعل مقصره، وانتم ايش رايكم، مقصره ولا لا؟ يعني خذوا المثال انه الدبث بيرسبشن كان موجود على جوالات كثيره قبل ما ينزل على الايفون اكس، ولكن لما جاء على الايفون اكس ساعتها اشتغلوا على سناب شات انه الفلاتر تكون باستخدامه اجمل. ليش كذا؟ نروح لاخبار فيها علوم شوي، ونروح للالتر ايجو، جهاز ملبوس لا لبسته تصير انت تفكر في الكلام وتهمس الكلام مع نفسك داخليا، وتلاقي انه تعرف عليه هذا الجهاز. وانت لما تطلب امر، مثلا لو قلت الوقت يعني تايم، تفكر بالتايم، انت تلاقي تقول نفسها تايم بشكل خفيف، اليكسا تسمع منك الكلام وتعطيك الجواب على طول من نفس السماعه اللي مدمجه في العظم، فعلى اساس انه من خلال العظم تسمع الصوت. وهذه التقنيه تحت التطوير والتجريب جدا رايقه، حتمكنك من شويه اشياء. هل حتمكن الناس انهم يقعدوا يتكلموا ويهمسوا بين بعضهم، ياخذوا مناقشات وكلمات او كلام سري بينهم وبين بعض؟ يمكن، ما ندري، ولكن الفكره انك انت قاعد لابس القطعه هذه وقاعد تتحدث مع نفسك وتسمع الجواب وقاعد تضبط امور، وفيديو اللي حطوه توضيحي جدا رايق. فأتمنى أنه هذه تكون امتداد لتمكين الناس من الكلام، فإنه الواحد لما يقدر يعرف يتهجى الكلمة أو يقول الكلمة بينه وبين نفسه حتى لو ما يقدر يقولها لفظا، ساعتها الكلمة تصير تطلع بالمحاكي الذكي، تسمع الكلمة وتقولها. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. في مدينة كينغ دانغ في محافظة شانغونغ في الصين، بكل بساطة إذا ما غيرت الراوتر وحطيت راوتر مطابق للشروط حقت نفس الأمارة حقت الدولة نفسها، فأنت حيطلع عليك غرامة تصل إلى $18,000. هذه الغرامة تقريبا 100,000 ريال قاعدين نتكلم، حسبتها صح؟ لا، أقل من 100,000 ريال. المهم أنه غرامة بتطلع عليك إذا ما غيرت الراوتر، والراوتر هم بيعطوك إياه بسعر رمزي، تدفع حوالي $20 أو تروح تشتريه من، يعني تشتريه من الدولة بسعر رمزي أو تشتريه من برا، ساعتها بيكون السعر يعني $200-300. الهدف من جبر المحلات في هذه المدينة على تغيير الراوترات لرفع مستوى أمان الواي فاي اللي موجود في هذه المدينة. الحين خلينا نوقف هذه السالفة وخلنا أذكر لكم ملحوظة على أشياء كثيرة تحدث في الصين.
القدرة والعلم اللي موجود في الصين يصنف تحت مستوى محدد. هذا الشيء ينطبق على كثير من دول العالم، منها بعض الدول العربية، فتلاقي الانفراستراكشر والبنية التحتية حقت الواي فاي عندهم تشابه البنية التحتية في بعض الدول العربية، كفاءة الباسوردات تتكرك وتتهكر واشياء زي كذا. اضف الى هذا كون عندهم سكان بشكل جدا كبير، اذا الحلول تطلع هناك اسرع ما تطلع الحلول عندنا. فلا تستغربوا اذا مستقبلا صار في قوانين تجبر الناس او مبدئيا المحلات على عدم استخدام واي فاي الا اذا كان واي فاي من المصرح فيه في الدولة، واي فاي مطابق للشروط، يعطي امان مستوى عالي ويعطي امان الدولة يمكن تقدر تصل له، ما ادري هذه من راسي، ولكن كمان ليش لا. وايضا هذا الراوتر يكون مصرح وموثق والابديتات من الى الاخير. شيء نتوقع انه حيكون قادم في العالم العربي على 2020 واكثر من كذا، ننتظر ونشوف. ولكن بدأت في مدينة صينية لرفع مستوى الواي فاي والامان حق الواي فاي اللي موجود هناك، بحيث ما يكون في ثغرات، ما يكون في مشاكل، ويعيشوا في واي فاي جميل من ناحية المتاجر والمحلات، ويمكن ينتقل للافراد، وايضا يمكن ينتقل للافراد عالميا، وتصير كل دولة تحط قوانين وانماط ومعايير الواي فاي العام اللي مصرح للمحلات والاشخاص انهم يستخدموه. جولة جدا مثمرة باذن واحد احد سواها ولي العهد السعودي الامير محمد بن سلمان في الولايات المتحدة الامريكية، وبالذات في بعض المدن اللي كانت أكثر محور الزيارات لشركات تقنية، من شركة مايكروسوفت وجوجل وآبل وشركات كثيرة. فقلنا نعطيكم بعض المعلومات عن هذه الزيارة. ففي سان فرانسيسكو زار بعض الشركات والمحطات اللي موجودة هناك المؤثرة اللي حتثري مجال التقنية. قبلها زار ولي العهد نفس شركة آبل لبحث فرص الشراكة في عدد من المشاريع، منها تطوير التطبيقات في المملكة العربية السعودية والتدريب للشباب في المملكة العربية السعودية. وأيضا زار لوكهيد مارتن. إذا ما قد سمعت عن لوكهيد مارتن فهي اللي تطور سلاح طيران، أشياء كثيرة في مجال الطيران الحربي نفس لوكهيد مارتن، وفي مجموعة من المهندسين السعوديين برضو زارهم في نفس جولته. في قمر صناعي تابع المملكة العربية السعودية قاعد يكمل تركيبه بشكل كامل. ففي أحد القطاع حقته اللي حتركب على القمر نفسه القمر الصناعي كتب سمو ولي العهد فوق هام السحب، وهذا نفس القمر بيطلع للفضاء مع هذه القطعة كونها آخر قطعة بتطلع عليه. وهل تعرفوا كم قمر صناعي موجود عندنا ولا لا؟ أقل من 5، أقل من 10، ولا تتوقعوا أقل من 20 قمر صناعي سعودي. أوكي سعودي. وفي طريقة تقدر تعرف فيها كم قمر صناعي موجود لكل دولة على الإنترنت. إذا تعرفها اكتب لنا تفاصيلها تحت، ما شاء الله عليك تكون جدا ذكي. وايضا سمو ولي العهد زار نفس فيرجن الشركه وشاف الهايبر لوب والانشاءات اللي حتصير الهايبر لوب في المملكه العربيه السعوديه، وكثير من القطاعات حقت فيرجن اتلانتيك اللي هم عندهم السياحه الى الفضاء، بالاضافه الى اشياء جدا كثيره مع سير ريتشارد اللي هو صاحب نفس فيرجن. تقابل مع بيل جيتس، وتقابل ايضا مع الرئيس التنفيذي الحالي لمايكروسوفت علشان سبل التعاون والشراكات الكثيره اللي يقدر يسويها. ايضا سوى اجتماع مع نفس مؤسس امازون على اساس ان سبل الشراكه والتعاون، واكيد في قريبا ان شاء الله اشياء جدا جميله بتعلن عن امازون في المملكه العربيه السعوديه والمنطقه العربيه. والسوق طبعا هي مملوكه من امازون، ولكن في شيء كبير ايضا بيصير باذن الله وقتها بنعطيكم خبر. وايضا شركه جوجل وشركات كثيره مر عليها من سبل التعاون والشراكات واستثمارات. بحط لكم رابط تغريده، في هذه التغريده سلسله تغريدات ورا بعض تشمل لكم مجموعه من الزيارات المهمه، واتمنى باذن واحد احد انه هذه الزيارات تكون مثمره بشكل جدا كبير لتطور المملكه العربيه السعوديه ورؤيه 2030، وايضا الوطن العربي كأكمل كذا كله مع بعض يصير تطور جدا خرافي وكامل. فزيارات جدا كثيرة ومثمرة، وبإذن واحد أحد نبدأ نشوف قطوفها لهذه الزيارات بمشاريع نوعية وشركات عالمية موجودة في المملكة العربية السعودية بوضع أفضل. مو فقط يبيعوا لنا منتجات، لا نطور معاهم منتجات، يكون في تدريب، يكون في شراكات جدا ضخمة وكبيرة بإذن الله. في خبر سابق وضحنا أنه من شروط الحصول على فيزا للولايات المتحدة الأمريكية أنك تعطيهم حساباتك على شبكات التواصل الاجتماعي، واللي هو شيء منطقي. يعني انت لما تدلهم على حسابك الشخصي وكان اسمك مثلا محمد عبد الله، بكل بساطه في كثير ناس موجودين محمد عبد الله على تويتر، فيبغى يعرفوا اي محمد عبد الله انت، محمد عبد الله الكيوت الرايق المحترم كويس، ولا محمد عبد الله اللي قاعد احيانا يخبص تخبيصات عاليه. فاذا هم بحثوا وربطوا اسمك بواحد من هذه الاسماء، تبغى انت لمصلحتك يكون الاسم الصحيح. الحين امتدادا لهذا الشيء ايضا نفس الهوملاند سكيورتي اللي موجود في الولايات المتحدة الامريكيه، واللي هي الاستخبارات اللي تبحث عن الامن والامان للولايات المتحده الامريكيه، بالتاكيد حيبداوا في مراقبه شبكات التواصل الاجتماعي بشكل جدا كبير، على اساس انهم دائما يراقبوا مبدا الامن والامان.
الحين هذا الخبر اللي محطوط، والخبر على اساس من احد المواقع الاجنبيه تابع، يعني قدروا يجيبوا الخبر من نفس الهوملاند سكيورتي. معليش يا جماعه، هل تتوقعوا هالشيء ما كان اصلا موجود؟ هالشيء موجود، وكثير من الدول تسوي مونيتورنج وتسوي مراقبه لنفس حسابات الشبكات الاجتماعيه والمؤثرين ايضا والاشياء اللي هم يسووها. طبيعي اذا ابغى احفظ الامن والامان في اي بلد، هذه احد النقاط الجديده الاساسيه في عالم يعيش فيه التواصل الاجتماعي. هذا شيء بديهي ولازم يصير، وكويس انه صاير من اول. تحت التجربة في تكبل سماعة انفوكا من هارمون كاردان بدمج مساعد كورتانا المخصص من مايكروسوفت. فيبغانا نشوف هل بالفعل المساند الشخصي حق مايكروسوفت ممتاز رايق ولا لا. مايكروسوفت مع تطبيق سكايب بتتيح خاصية جديدة. هذه الخاصية تمكنك من تسجيل محادثات الصوت والفيديو على سكايب بشكل تلقائي من نفس التطبيق، وليس باستخدام تطبيقات الطرف الثالث كالعادة اللي احنا دائما نسويها. مايكروسوفت بتتيح هذه الإمكانية قريبا لجميع المستخدمين حقون سكايب، وهي نوعا ما تحفيزية عشان الناس يبدأوا يستخدموا سكايب لتسجيل الميتينجز، الاجتماعات، تسجيل البودكاست، تسجيل الفلوجرز والبلوجرز والاشياء اللي يسووها على الانترنت. ننتظر التحديث من نفس سكايب. نجي على خبرين جدا رايقين من ناحيه تويتر. فتويتر قاعده تضبط امورها بشكل جدا كبير من مساله مكافحه الشائعات. جربت لأول مرة بشكل كامل أثناء أحداث اليوتيوب سياسة جديدة في مكافحة التغريدات اللي تكون نوعا ما فيها عنصرية ضد الناس، وبدأت تلقائيا تمسح الحسابات اللي قاعدة تعرض أو تحط وتنشر نفس التغريدات العنصرية. وهذا شيء جدا كويس أن تويتر قاعدة تسويه، بل أنه لتوثيق المعلومات قاعدة تسوي مومنتس اللي هي اللحظات نفس تويتر يسووها، وسووا عن نفس الأحداث اللي صارت في يوتيوب خلال 10 دقائق. سووا مومنتس خاصة في الأحداث من مصادر رسمية، فبالطريقة هذه طلعوا الخبر من المصادر الصحيحة بشكل مؤكد وبشكل جدا ممتاز. الخبر الثاني كمان رايق بالنسبة لي، لأنه تأجيل لإصدار API. ال API هذا أو نقدر نقول صلاحيات الطرف الثالث بيتم تأخيرها بشكل أكبر، لأن الصلاحيات ستقلل عن نفس التطبيقات حقت الطرف الثالث اللي تستخدمها برامج أخرى عن طريق تويتر. من رايح انا تويتر ولا سكايب؟ تو خربطت ولا لا؟ لا ان شاء الله مو تمام. فتويتر في تطبيقات زي تويت بات. مع تويت بات احنا نستخدم هذه التطبيقات لجدولة بعض التغريدات وتضبيط بعض الامور والحصول على بيانات الاناليتكس والتحاليل والاشياء دي كلها. في تحديث جديد سيقلل من الصلاحيات اللي بيحصلوا عليها الناس اللي يستخدموا نفس الاي بي اي حق نفس تويتر، فما يصير عندهم امكانيات بيانات كامله. كان المفروض الحين يطلع في الفتره هذه، ولكن تم تاجيله الى شهر جون، شهر 6. ننتظر ونشوف، لانه يمكن مع التطبيق زي ذي او تحديث زي كذا حيتأخر ويقل علينا الإمكانيات والصلاحيات اللي نسويها من تطبيقات الطرف الثالث لنشر التغريدات. وهذا شيء مماثل يشبه الشيء اللي سوته انستغرام، وأكيد كثير من تطبيقات التواصل الاجتماعي اللي نجحوا موجودين بشكل جدا كامل، ما ودهم يكون في أي ثغرة أو أي شيء يوصلهم لشيء أو خبر زي كامبريدج أناليتكس. تحت التجربة في تكبز طيارة DJI مافيك برو نسخة البلاتينم، اللي من خلالها بتلاقي مميزات كثيرة إضافية على نفس DJI. ننتظر ونشوف. جوجل بيكسل 3 أكيد متشوقين له بشكل كامل. هل أنتم أصلا متشوقين للتحليل والتفصيل الكامل لنفس البيكسل 2؟ بيكسل 2 اكسل هي النسخة اللي معي، وبالفعل ما في شيء ما حللته في الجهاز، فمتشوقين لهذا التحليل ولا لا؟ الحين من ناحية البيكسل 3 أكيد متشوقين له، حيكون على نهاية السنة زي ما صار في عام 2017. نتوقع السنة هذه انه يجي نهاية السنة ويعطينا كذا جهاز يكون جدا جميل وممتاز من كثير من النواحي. وعلى سيرة جوجل وفضل رب العالمين سبحانه وتعالى، ثم دائما بمتابعتكم ومشاهدتكم لنا، واكيد كل لايك وكل حاجة، رسميا تم دعوتي على جوجل I/O، الحدث المهم لشهر 5 اللي حيصير في سان فرانسيسكو من شركة جوجل. في جوجل I/O مجموعة أيام فيها ورش عمل، فيها إعلان جديدهم، تطبيقات جديدة، أجهزة جديدة وأشياء كثيرة يتم الإعلان عنها. فرسميا بإذن واحد أحد بكون معاكم في جوجل I/O من سان فرانسيسكو بداية شهر 5. يمكن ما في مؤتمر بفضل رب العالمين اللي حضرته من سامسونج، نوكيا، أبل، ما في مؤتمر اللي حضرته إلا جوجل I/O. فبفضل رب العالمين جت دعوة رسمية، بكون موجود هناك لتغطية
الحدث. معلومات جديدة تؤكد أن جهاز الماك برو بيجي لعام 2019. إذا جاء عام 2019 فيحمل معالجات انتل، لن يحمل المعالجات اللي من نفس شركة ابل اللي حتكون موجهة للحواسيب بشكل كامل على عام 2020. ولكن الماك برو قاعد يتأخر بشكل كامل. الماك بوك برو الأجهزة حقتهم تتأخر في الإصدار، ولكن متشوقين لها، ومتى ما جت وأصدرت نعرف أنها تستمر إلى 5 سنوات بالراحة من الأداء العالي والكويس إذا أنت أخذت أعلى واحد من هذه الأجهزة. ماك برو، هل أنت من مستخدمين الماك برو؟ هل مر عليك ماك برو؟ هل تعرف أنه الفاتورة حقت ماك برو جدا عالية للحصول عليه، ولكن تقدر تسوي فيه أشياء كثيرة؟ فهل أنت من أحد اللي يقتنوا الماك برو؟ وإذا أنت شريته أعطينا في التعليقات ما هو أفضل وأسوأ ما مر عليك في الماك برو. وكذا نوصل لختام أخبارنا للتقنية وأيضا العلوم. وفي نهاية الحلقة كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.